اوف يا الله، اجى العيد وما عندي فلوس اشتري ملابس مال عيد. صدق لقيتها، ما طول احنا عندنا عصافير بالبيت واهلي طالعين، افتح لي هنا بسطيه ابيع الطير على 25، احصل لي كومة فلوس، واذا سألوني على العصافير اقول لهم طارن. يلا خل اتوكل. اوه، هاي امك اليومية دازتني على مسواك، هسه شو اسوي؟ هذا قاعد يبيع طيور، احسن شيء راح اشتري من يمه، لان احنا ثلاجتنا متروسه كلها مسواك. يا الله، شنو السالفة؟ وين العالم؟ صدق اجى الصيف بعد ما حد ما راح يطلع. وين ابو حذف الدراجة؟ السلام عليكم، هذني الطيور للبيع؟ اي طبعا للبيع، وثاني شيء كل طير بسعره، وهذني كلش اليفات. حلو، اليفات. ايش عبالك لعد؟ زين، اقول لك اعطيني كل واحد مواصفاته وسعره. حلو، عندك هذني جايات من هولندا سعرهم 50,000. زين، شلون وصلك من هولندا؟ انت ما لك دخل، عندك هذا انجليزي وهذا الطير rainbow. لا، ايش قد سعره؟ هذا ايش قد سعره؟ هذا ب 65 ويا القفص ب 15، 75. زين، اذا بدون قفص شلون اخذه؟ شيله واخذه؟ اقول لك انا عندي قفص جوي صغير بل بدينار. اي روح جيب. يعني حسابي يصير 66. هاي روح جيب. واو، عينك عيني يجي واحد يقوم ينام يمي، ماشي. زين اوقف، انا هذين ليش ما بقيت الكلية؟ صدق الدراجة ما تستحمل، وباكر جمعه خل راح ابيعها. انا ضحكت عليه، ما يدري يطير كل وحشيات. هذا وين هذا؟ صدق كذب، اول طير وخسره. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا حبيبي. السلام عليكم اخوي، اريد طير، امك اليومين تدزنا على سمون، والله تعبتني. ها تريد طير؟ خل اسحلك هذا عليه حبيبي، هذا سعره 15,000، عندك 15؟ اي ها. بس ثواني ثواني ثواني، خل احكي لك على مواصفات. اول شيء باو، هذا الطير اول شيء يجي بصمون، اثنين دزه على مسواق هم يجيب لك ويجي، ثلاثة سايق مال السيارة، بعد شو تريدون؟ شايف كل الخير تستاهلك. حبيبي، هاي البزونة للبيع؟ لك شنو ده ثلاث بزازين يا حبيبي من عدن. اريد هاي يم الشجرة. ها يم الشجر، خلاص اديك اياها. تعال حبيبي، ماكو بزون البيع، روح روح. عشان تضحك علينا؟ روح حبيبي، روح روح. يا ابو هالطير قصة يا حبيبي، ايش تريدون؟ انا الطير بس. طير 50,000، زين عندك فلوس؟ 15. 15؟ روح حبيبي روح، هذا اكثر من عندك. هاك حبيبي، شايف كل خير وتستاهله. صدق صدق، تعال تعال تعال، تسوي 15. تشتري هذا الميز لا لا؟ بيش تشتري؟ 15؟ طلع لي 15. لك ما عندك انت بس 5، ها تاخذه، يلا امر الله. روح توكل. حوالي 55,000 طلعت، ومن هنا جد عندي منا 10 عجل 65، والله طلعت فيهن ربح، طلع ملابس العيد. اوه، هذا رسول موجود، وانا طريقك اليومية منه، احسن شيء خل الثم وجهي وافلت. ولك شلون لك عين الطب من هنا بايق العصفور مالتي تجيبه؟ لو تعرف شو اسوي لك. أنا تم لا. لك هالطير مو مالتك؟ وينه؟ وين الطير؟ ولك انا اعلمك، بس فوت من هنا. احسن شيء خل اروح اشتري هدوم مال عيد.